أنا ما أعرف من صحة هذه المعلومة، لكن موجود بكثرة هذه المعلومة أنه المرأة الحامل إذا شربت، هذه معلومة سرية ومهمة للغاية. إيش؟ ما بعرف يجوز نقولها يعني أو لا. المرأة الحامل إذا شربت دم الأخوين يسقط الجنين. يقال هكذا ولا بد أن نأتي بمرأة حامل تشرب حتى نخضع للتجربة. لكن مثلا يعني وسيلة إجهاض قد تكون إجهاض سرية في المجتمع السقطري. أي. لكن العلم الحديث ممكن نستفيد من هذه المهمة، لأنه معلومة مهمة للغاية. كثير ناس تتعذب في موضوع الإجهاض. صحيح. اشرب واجهض يعني